يا السلام عليكم l'équipe، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير. رانا ولينا في review جديده. هاد الخطرة بعثوا لي شركة يولانزي هاد ال Octopus tripod MT 11، بعثوا لي باش ندير عليه review ونجربوه. donc انا درت واحد la vidéo برا، صورتها outside، تسمى كنت نجرب فيه. سييت نفلوغي به وتاني شبكته في الحجره، في الشجره، في ال poteau، في الحديد، في اي بلاصة شبكته فيه. المهم درت له full test كاع باش تسمى باش نعطوكم راينا فيه كيفاش داير ونشوفوا ال payload تاعو شحال يقدر يرفد. تو نخليكم على la vidéo اللي راهي جاية بعد هاد ال intro الخفيف ظريف، ما تقلقوش، خفيف ظريف برك intro ونولوا لكم. OK، see you. ايوا ودوكا الخاوه نهضروا على الحوايج اللي عجبوني فيه واللي ما عجبونيش. نبداو بالحاجة الاولى واللي هي ال qualité. ال qualité تاعو حاجة ما شاء الله، تسمى هادو شركة يولانزي معروفة تخدم حاجة qualité وحاجه في المستوى، وخاصة مقارنة بالسعر تاعو. بزاف les produits تاعهم مقارنة بالسعر تاعو يخدموك حاجة qualité وسعر في متناول الجميع، هذه حاجة مليحة فيهم. وثاني حاجة الوزن يقدر يتحملو حتى ل 3 كيلو، هذه حاجة مليحة. ثاني انايا كنت حاط فيها العدسة تاعي ولا الكاميرا، كانوا يوزنوا في ال total تاعهم كانوا يوزنوا كيلو 300 غرام. المهم ما يفوتوش كيلو 300 غرام فيه زوج، قررنا نبيعو في الخضرة كيلو 300 غرام. المهم كما شفتوا كنت نعوجو هكذايا نشوف est-ce que يطيح ما يتعوج يتكسر، لا لا مازال شاد يريزيستي لاباس. وما لحقناش même pas النص، ما هو حتى ل 3 كيلو وماشي مليح تلحق حتى ل 3 كيلو، تسمى باش ما تخسروش وتستحفظ عليه، لازم تستحفظ عليه. الحاجة الاخرى ثاني اللي عجبتني فيه اللي هي ال support تاع ال smartphone، يجي intégré. تفتح برك هذه القفله ومن بعد تطلعوا الفوق تحط direct ال smartphone تاعك، تسمى بلا ما تشري هذاك ال support اللي يجي وحده هكذاك تحط فيه ال smartphone. Donc هذا intégré. وثاني فيه واحد ال mount من الفوق تحط فيه الميكروفون ولا ال LED externe هذاك. تقدر تحطهم في زوج. كاين واحد ثاني واحد ال screw mount ثاني من تحت، ماشي من تحت من ال côté، تفيسي فيه واحد ال bracket هكذا، واحد ال support، واحد l'accessoire ثاني عندهم هادو Ulanzi يتباع وحده. تحط ال LED من ال côté وتحط كيما راكم تشوفوا الفوتو هذه اللي خليتها لكم من ال côté. من الاخر خوتي هذا tripod تاع واحد vlogueur باتم معنى الكلمة. وثاني حاجة السعر، السعر كاع ما قلت لكمش السعر تاعو. السعر تاعو دوك نكتبه لكم من هنايا. السعر تاعو تسمى مقارنة بالسعر تاع la marque Joby، هذا qualité وسعر احسن منه ومشكور ثانية. Donc واش بقات السلبية اللي ما عجبتني فيه سلبية واحدة اللي ما عجبتنيش فيها خوتي، واللي هي هاد ال mount اللي تفيسي فيه الكاميرا هدايا، هاد la vis هادية جاية مضيقه مع ال head ball هدايا. كي تجي الكاميرا شوية خشينه، تسمى كي تجي تفيسي هدايا يضيقك، ما تقدرش تفيسيه complet. تسمى على بها شفتو في la vidéo برا، شفتو كي حطيتو côté هكذايا شغل زلاق، زيرتوش مليح على بها ترخف. Donc باش تزيرو مليح لازمك تشد هادو الرجلين تاعو، تشد كاع ال tripod complet ومع la vis هذيك تشدها تفيكسيها في يدك، وملي تدورو على الكاميرا تدورو complet على الكاميرا، تدورو تفيسيه complet، اسمها tripod كاع تفيسيه على الكاميرا باش يشد لك مليح. ما تفورسيش capable ثاني تكسر ال screw هذاك داخل الكاميرا. المهم ما تريسكيش ما تفورسيوش. À part ça كاع عجبوني الصوالح اللي فيه، حاجة ما شاء الله. نخلي لكم الرابط تاع ال store تاعهم officiel تاع شركة Ulanzi، نخلي لكم الرابط تاعهم لتحت في ال description باش تفيزيتيو direct store تاعهم officiel. اللي حاب يشري من AliExpress واللي يعرف يشري من تما يشري من تما خير. يستنى واحد الشهر هكا كده، اذا ما يقدرش حقه كاين واحد هادو الجماعة تاع Master Tech DZ، هادو Master Tech DZ هادو يبيعوهم، شفتهم يبيعوهم ونعرفهم تما، موالف نخدم معاهم. هادو صحابي اللي يخدموا تما، صحابي نعرفهم، ناس ثقة و راهم يسترزقوا على رواحهم، ربي يعاونهم. So هذا هو الفيديو تاع اليوم، وان شاء الله عجبتكم وديتو معلومة على هذا ال Octopus tripod. ان شاء الله ما طولتش عليكم. طولت عليكم ولا لا؟ لا قولوا لي في التعليقات راني نطول ولا لا. المهم ان شاء الله ما كناش تقال عليكم. ايا تهلاو في رواحتكم. و la chaîne راهي متنوعة، ساعات des vlogs، ساعات aventure، ساعات نحوسو بيكم في بلايص هكذا نديكوفريو، ساعات فوتوغراف، ساعات المهم الانستغرام تاعي presque نحط فيه غير les photos، تسمى غير الخدمة تاعي تاع الفوتوغراف. هيا نتلاقاو ان شاء الله في فيديوهات واحدة اخرين ان شاء الله، وتهلاو في رواحتكم، ويا دمتم في رعاية الله وحفظه، وصلوا على رسول الله.